اول شيء كنشكر الاصدقاء ديالي على هذه المقابلة اللي قدموا، وثاني شيء كنشكر الحضور ديال الجماهير اللي كما كنتو حضر باول سبب من طريق اللقاء. حسمنا اللقاء في ربع ساعة الاولى، سهلت علينا المأموريه ديال المباراه. الحمد لله طحنا في la situation مقابله ديال الفتح الرباطي كيفكر في المقابلة ديال la CAF. حققنا الاهم اللي هو ثلاثة النقاط وتربوا على سبورة الترتيب. على ذكر سبورة الترتيب، الان فريق الرجاء البيضاوي هو الاول، غيحافظ على الرياده؟ بطبيعة الحال غادي نتبعوا التعليمات ديال الاطار الوطني محمد فخر، وغادي نجاريو مقابله بمقابله. لما لا ان شاء الله غادي نحققوا المبتغى ان شاء الله، والاهم اللي هو الدوري، اللي باش نفرحوا الجماهير ديالنا اللي محتاجه لهذا اللقب. كيف شاف الجميع فالمقابله يعني حسينا بروح بحال في شي حفل كروي، بحكم ان الفريق يعني رجع للبيت ديالو وحسب الدفء ديال الجمهور اللي كنا متعطشين فيه. الحمد لله اليوم كنا في الموعد، الزملاء ديالي الحمد لله حققوا الاهم اللي هي الظفر بثلاث نقاط اللي خولت لنا المرتبة الاولى مؤقتا. فان شاء الله غادي نكملوا على هذا المنوال هذا باش ان شاء الله نحققوا الهدف المنشود، وهو الحصول على لقب البطولة هذا الموسم ان شاء الله. الوعد الوحيد اللي كنا الوعد في الجمهور يعني العالمي هو لقب البطولة ديال 2016 2017، ان شاء الله يكون رجاوي 100%. السبب قلت لك عندي 10 blessés. ملي كتشوف un effectif de 25 30، ملي كتحيد 10 ما يبقى لك والو. Donc كان عندي un choix d'entraîneur. ملي ربحنا تادلا عندنا 27 points، باقي peut-être 3 4 points باش نصوفاو. اللي مهم هي la coupe la CAF. ملي خرجنا من la Champions League خصنا مهم ندوزو. Donc كاين un choix، اما نلعبوا les joueurs اللي باقي en forme واللي باقي يقدروا يلعبوا الارباع اليوم ومن بعد عندهم ماتش الحد و je prends le risque يبليساو، اما ماشي نخلي الماتش parce que عندي الثقه، الدراري كيترينوا معايا les jeunes العام كامل. Projet club هو les jeunes ودخلناهم، حنا غاديين في projet. هاد les jeunes هادو اللي شفتوا اليوم غتجبروهم في البطولة العام اللي جاي، وفي 3 سنين يقدروا يديو البطولة بحال اللي داوها مع بطنه، مع سعدان، مع النايري اللي جاو كانوا عندهم 19 20 سنه. كنصبروا معاهم، هو ال projet ديالنا. راه هاد les supporters هما اللي كيدخلوا ليه، هما اللي غادي يلقاو الكراسة مزيانين، هما اللي غادي يلقاو مرافق مزيانين، راه هما اللي غادي يدخلوا ليه. الا خربتي الحوايج ديالك انت الاول، انت الاول اللي كتخلص اسمو، انت اللي كتخلص. اولا تيتسد الملعب، كتحرم لا ال public لا انت لا اللعابه لا الفريق لا انت من المقابلة في المدينة ديالك. ثانيا تتولي كتقام عليك tous les matchs، toutes les semaines ب 700 و 800 الف درهم باش تمشي لكادير avec le risque ديال le déplacement. اما هنا terrain كبير، كتبقى 5 دقائق الى تحسنت الامور، 5 minutes ديال الماتش تجي تدخل كتلقى بلاصتك. Donc غتبقى مع وليداتك، غتخرج وليداتك، غتخدم معاهم، غتلعب معاهم اسمو. ومن بعد لحق الوقت دابا اما انا اسمو راه من نهار السبت ما شتيهم، السيمانة كلها وانت خدام، والسبت والحد ما كاينش معاهم عائلة هادي. كنظن نفسه الحمد لله avec tous les problèmes اللي كاينين. لا، اللي مشينا هنا هو في ال départ مشينا ب l'équipe avec tous les problèmes اللي كاينين اسمو. ودي تنقول لك il faut être في l'aller à 4 ولا 5 points من les premiers، خصك تكون فيهم. من تما يمكن في الميركاتو ولا شي حاجة نعزلوا الفريق اسمو ويكون عندنا حظوظ اكثر. الا بعد اذا كان الفرق كبير صعيب باش ترجع فيه. فالحمد لله le début ديال ال retour درنا sur je pense 6 7 ماتش دابا ولا درنا un nul وكلهم des victoires، donc c'est positif. Donc خلانا اننا malgré هاد le retour exceptionnel اللي درنا، هاد le début ديالو راه باقي ما وصلناش على l'équipe اللي كتحت.